كما راكم تشوفوا الان رانا في Cap Carbon في بجاية. Cap Carbon عندك الكازيرنا راها من هنا، رانا هابطين مع هذا الطريق، عقبت علينا la Jeep دركا، عقبت منها normal. مناظر الله يبارك ما شاء الله. شوف إيه واحد العومه هي يا خويا يا خويا ما نحكي لكش. خلاص الله يبارك. رانا كنا الفوق، رانا كنا لهيه وهبطنا مع الطريق هذه حتى مهترئه، بصح يقدر مولاها يمشي شوية. الهبطه هبطنا بصح طلعه وشي طلعنا المعاناة. وحنا طالعين ل Cap Carbon شفنا خدمة ما شاء الله. هذه قيلاتنا جوجو جيجا، جوجو جيجا هذه مانيش عارف واش معناها، بصح دوكا نسقسو عمي علي. عمي علي هو اللي راه خادم هذه الخدمة ما شاء الله، راه في الطلعة Cap Carbon. عمو يزيد، ايه عمو علي وعمو يزيد. كيفاه؟ هذاك تاع الصغار. يا عمو يزيد، بصح تاع عمو يزيد تاع الكبار. لا عمو يزيد تاع الصغار. ايوا الله يبارك الله يبارك. غوغو جيجا هذه واش حكايتها عمو علي؟ هذه السلطان وسلطانة غوغو وغيغا. ايوا بكري ربيت الحمام ومن بعد عندهم واحد المضربه كذا، واحد ما عندوش الضروه يروح لتما، غير غوغو وغيغا. شبيتهم على حسب الحمام، كي يهضر مع الحمام غوغو غوغو وغيغا، تسلم على حساب الشم تاع الحمام. ايوا هذه حكايتها. من بعد ليكا راهم ليكا داروا راهم العشاء ليكا. ايوا العش بالبافيت. العصافر العصافر. والله يبارك. هي رانا نحاولوا باش ندخلوا لداخل، راها صبت الشتاء مليانة بزاف، الغرقه راها دايرة حاله. نفيلمي لكم شوية، نفيلميو كاش ما تبان حاجة وخلاص برك، انتم وزهر على الله. بعد ما كنا في Cap Carbon فوق، الان رانا هبطنا الى شاطئ الزيكواطا. شاطئ ما شاء الله الله يبارك. لاحظ شوف النظرة ما شاء الله كيف دايرة. شاطئ على العموم هو تقدر تقول شاطئ صخري، شاطئ صخري بصح الماء صافي الله يبارك. تجي لبجاية مكان يستاهل الزيارة، لازم لك انك تجيه. عجبوني ذوك الدريجات نحوس نمشي معاهم، بصح راهم خالعتني هذا الطريق، نحاولوا نمشي معاها على الله. اوب danger danger تزلق على بالك كان هنا وراح. والله قال ربي وراح زلقتك عارفه. والو ارواح ارواح، ترى courage ارواح. والو والو normal، انت ماكش سمين، انت ما عندكش مباراة مهمة. هيا الحمد لله سلكت على خير. يا للروعة معايا مصطفى. ويلو يا ويلو يا ويلو. العقوبة منا العقوبة. شاطئ زيكوار سنحاولوا نطلعوا منه. استغفر الله. وهو واحد ناصب la tente تاعو هنا. حنا كنا الفوق normalement كنا منا. كنا الفوق راه Cap Carbon راها ملهي، وهبطنا جينا بلاج شاطئ الزيكواب. هو راني نخمم نبحث في plongeoir منه زعما يديرها الواحد. الآن من Cap Carbon نتوجه إلى مدينة بجاية. كما راكم تلاحظوا رانا متواجدين عند هذا الحصن او القلعة في وسط مدينة بجاية اللي تنتمي الى الدولة الحماديه اللي كانت تعتبر دولة حماديه، تنقلت من مسيله الى بجاية. وهذا الحصن يوجد فيه مسجد لداخل، المسجد هذا اللي كان يدرس فيه العلامة والعالم ابن خلدون، عبد الرحمن ابن خلدون مر على هذه المدينة من قبل وكان يقدم دروس في المسجد لداخل، اعطى لهم عده دروس، كان دائما يقدم بعد الانتهاء من العمل تاعو يتوجه الى المسجد لتقديم بعض الدروس. وكما انه بجاية كانت فيها 7 بيبان، في 7 بيبان، ومع الزمن، مع مرور الزمن زالت هذه الابواب، الابواب هذه راحت ما بقاتش، بقى بالك 2 ولا 3 بيبان برك. ورانا رايحين الان الطلعة، ما طيقتش دهشت عييت. Place Gueydon normalement هذا الاسم تاعها، نحاولوا نتوجهوا ثم ونعرفوا واش كيفاش دايرة هذه الساحة. بجاية مدينة ما شاء الله، الله يبارك. ولاية جيجل، ولاية بجاية ولاية ساحلية. بعض معلومات عليها أنها تحمل ترقيم، رقم الترقيم تاعها تحمل رقم 6. تعتبر ولاية ساحلية فيها عدة شواطئ، فيها أماكن خلابة. منطقة أو ولاية تقع في منطقة القبائل الصغرى، ومرت عليها عدة حضارات، يعني بجاية متجذرة من قديم الزمان في التاريخ، قديمة قدم التاريخ. هذه هي ولاية بجاية.